Bonjour et bienvenue dans cette leçon consacrée à la formation des roches sédimentaires يعني تشكل صخور الرسوبية pour la première année collégiale par corps international. Dans cette vidéo, nous aurons à étudier le transport يعني عملية النقل qui est la deuxième étape de formation des roches sédimentaires présentée par M. Okba Khalid. Donc, on va commencer de là. On s'est arrêté la dernière vidéo, c'est-à-dire l'érosion, qui est la première étape de formation des roches sédimentaires. Lors d'érosion, on a conclu la conclusion suivante. L'érosion est le processus de dégradation et de transformation du relief et donc des roches. Il y a plusieurs types d'érosion. يعني شنا l'érosion mécanique et érosion chimique. Érosion mécanique pour l'eau يعني قوة المياه وقوة الرياح وقوة ديال الأمواج ديال البحر فقط كيدخلوا فيهم يعني ما كيحتاجوش لنا كيحتاجونا لا فورس يعني كتدخل لنا هنا لا فورس. اما بالنسبه ليغوزيون شيميك اوكين فورس يعني ما كيحتاج لا فورس القوه فقط المحاليل شيميك شي عندها علاقه مع شيميك يعني لاسيد كربونيك. قلنا بان المطار كيطيح في الارض كيكون غني بثاني اكسيد الكربون دونك تيكون فيه واحد لاسيد كيؤدي الى ذوبان الصخور الكلسيه. اذا بعد ما شفنا تكون هاد الصخور صغيره الحجم الغرافيير الصابل الارجيل الى غير ذلك دابا غنشوفوا كيفاش كيتم النقل ديالهم. كما كنعرفوا بان جوج عوامل هما اللي كيأدوا النقل ديالهم هما اللي كيساعدوا على النقل ديال هاد الصخور الصغيره هو الماء والرياح. اذا نبداو اول شيء بالانترودكسيون. l'eau circulant à la surface de la terre et le vent représentent les principaux agents de transport sédimentaire. Donc on pose la question, comment sont transportées les particules ici de l'érosion des roches يعني كيف يتم نقل نواتج هذه الحث. إذن باش نشوفوا كيف يتم النقل نبدأ أول شيء rôle de l'eau et du vent dans le transport des produits de l'érosion يعني غنشوفوا دور الماء والرياح في نقل هذه النواتج نواتج الحث. أول شيء l'observation. دونك غنشوفوا هاد ليماج اللي عندنا هنا كيبان لنا بانه كاين واحد لا ريفيير لو دو لا ريفيير اون كري يعني واحد الماء ديال الواد. كتعرفوا الواد كيكون عنده واحد لا فورس كيمشي بواحد الجهد سرعه. دونك لو دو لا ريفيير اون كري est caractérisée par un écoulement très important et un aspect trouble. تيكون ملون تيكون الماء ديالو ملون شويه. Après les décantations de l'eau de la rivière, on constate qu'il est constitué de particules de différentes tailles. يعني شنو اللي كدير لتلوث هذه المياه؟ يعني كيكون حامل بزاف ديال العوامل منهم التربه والرمل الى غير ذلك والحصى الجلاميد كاع انواع ديال الصخور. Alors on dit quoi? L'eau est un agent de transport يعني ان الماء كيساهم لنا في نقل نواتج الحث. ثم غنشوفوا هاد التجربه هذه. التجربه كنا غنديروها في القسم ولكن للظروف غادي فقط تشوفوا هاد الصوره معايا. التجربه كنديروها كناخذوا واحد طابلو كيكون على شكل مائل كنجيبوا معنا الجلاميد الحصى الرمل الطين كنجيبوهم هنا من حدا البحر الى غير ذلك وكنحطوهم في الفوق وبعد ذلك كنرشوا عليهم الماء. اش غنلاحظوا بان باش ما زدتي القوه ديال المياه كيبقى ينتقل لنا دوك العوامل هذوك لي زيليمون دو تاي ديفيرون كيمشيو لنا من الفوق لتحت. اذا observer et noter le résultat obtenu يعني دير لنا واحد لوبسيرفاسيون ديروا واحد لوبسيرفاسيون وتكتبوا لي شنو اش كتلاحظوا. اذا غنجاوبوا كاملين شنو كنلاحظوا بانه كيترتبوا لنا هاد العوامل من الفوق لتحت ياك. اذا شكون اللي كيهبط لتحت كاع الاول اللي كيمشي هما دوك الطين لارجيل. علاش؟ لانه كيكون عندهم بوتيت طاي يعني كيكونوا خفاف. ثم كيجي بعدهم الرمل
ثم الحصى ثم في الاخير الجلاميد. علاش؟ لانه كيكون عندهم غرو، تيكونوا كبار. اذا باش ما كانت قوه المياه كتنقل لنا في دوك العوامل. اذا بعد ما عرفنا لو دو ريفيير، دابا غنشوفوا لو فون اللي هو الرياح، غنشوفوا الدور ديالو. رول دو فون دو لو ترونسبور دي برودوي دو l'érosion. إذن dans les zones désertiques, le transport des produits de l'érosion est assuré essentiellement par le vent. يعني كيمشيونا كينتقلنا بواسطة الرياح. C'est le transport éolien. يعني الرياح هما اللي كيساعدونا في نقل هذه الحوتات، كيتسموا بالعناصر الحوتاتية. Quand le vent est très violent, il provoque دي تورناد دو سابل. يعني باش ما كانت قوة الرياح قوية بزاف كتهز لنا بزاف ديال الحمولة ديال هذاك لي سابل الرملة. مفهوم؟ إذا شفنا جوج عوامل، قلنا الماء والرياح. جو باس. دونك grande B, établir la relation entre le débit du courant de l'eau et la taille des éléments transportés. يعني نقارن ما بين انتقال ديال المياه و لا فورم لا تاي ديالهم، يعني الوزن ديالهم. اذا اش غنقولوا؟ لو ترونسبور دي ديفيرون éléments dépendent de la taille، يعني كيعتمدين على لا تاي ديال هذوك الصخور. دي بارتيكول اي دو لا فورس دو كورون، يعني حتى لا فورس ديالو، يعني الجهد ديال داك الماء باش ما كان الجهد ديالو قوي كيهز لينا. اذا اش غنقولوا؟ بلوس لا فيتيس plus la vitesse d'écoulement de l'eau en la pente est important, plus les éléments seront transportés loin. يعني باش ما كانت القوه ديال الفيتاس ديال هذاك المجرى ديال المياه قويه كيهز لنا الحموله اللي هي كثيره بزاف. دونك les éléments les plus petites sont transportés plus loin que les éléments de grande taille. يعني هذوك لي زيليمون اللي تيكون عندهم لا طاي صغيره ترونسبورتي بلوس لوان، يعني كيمشي واحد المسافه اللي هي طويله جدا مقارنه مع لي غرون طاي، لان الكبار كيمشيو واحد المسافه قليله، اما اللي عندهم الوزن كبير كيمشي واحد المسافه اللي هي كبيره بزاف. مفهوم؟ دونك جو باس. غران سي décrire le mode de transport des différents éléments. يعني غنشوفوا دابا لو مود ديالهم. دونك كيفاش كيتم لنا النقل ديالهم، يعني راه كيمشيو كينتقلوا لنا دوك الصخور مختلفين، ماشي بحال على حساب لاطاي ديالهم. دونك اون دي كوا؟ les éléments détritiques peuvent être transportés par plusieurs modes de transport en fonction de la taille، يعني بدلاله لا taille ديالهم كما قلنا. دونك mode de transport en fonction de la taille se forme de solutions pour les éléments dissous. وكاين عندنا اون سسبونسيون، يعني شي حاجه كتعلق لنا، مثلا كنقولوا لي زيليمون توني دون لو او دون لير سون سو ديبوزي، يعني دوك اللي كيكون عندهم لا طاي مويان كيقدر يتعلقوا لنا في داك الماء، كيمشيو كيديروا لنا واحد سسبونسيون كيتعلقوا. عندهم لا طاي صغيره، باردون ماشي لا طاي مويان، لا طاي صغيره بزاف كيتعلقوا لنا بحال الطين وداك الرمله كيكون عندهم بتي طاي كيقدر نلقاوهم غير في الماء الفوق، كيتهزونا الفوق كيبقى يمشيو بواحد السرعه. وكاين باغ شارياج، يعني كيديرونا لي غولمون، يعني مثلا لي غولمون هما داك الصخور الكبار مثلا كيبقاو يدوروا لينا في الارض بحال الغرافير، بحال دوك الجلاميد الكبار كيبقاو غير يتكركبوا في الارض، كيتكركبوا كيمشيو كيتكركبوا بحال هكا بسرعه. اي باغ سالتاسيون، سالتاسيون هما القفز، كاين اللي كيبقاو يقفزوا. بوغ لي زيليمون لورد، مثلا بحال دوك لي زيليمون كيكون عندهم موين طاي كيبقاو ينقزوا لينا بحال لي صابل، كيديروا لنا واحد سالتاسيون. مفهوم؟ اذا الانتقال ديالهم تيكون اختلاف، كاين صخور اللي كيتكركبوا في الارض، كاينين اللي كيبقاو ينقزوا بحال هكا كيديروا لنا واحد سالتاسيون، وكاينين اللي كيتعلقوا هنا في الماء. مفهوم؟ كيتعلق بحال ديك سسبونسيون، كيديروا لنا يعني لي زيليمون توني دون لو اي دون لير سون سو ديبوزي، يعني كيتعلقوا لنا في الماء الفوق. اذا ندير واحد كونكليزيون لهادشي دابا اللي قلت لكم. en fonction de leur taille les éléments détritiques، يعني شنو كنعني بلي زيليمون ديتريتيك، يعني دوك العناصر الحوتاتيه
هما دوك العناصر الحصى الجلاميد الرمل الطين لا غير ذلك peuvent être transportés par charriage. charriage قلنا هما دوك الصخور الكبار pour les éléments de grosse taille يعني كيبقاو يديروا لنا charriage يعني كيتكربوا لنا في الارض كيبقاو يتكركبوا et par saltation pour les éléments de taille moyen. saltation هما قلنا كيبقاو ينقزوا donc ou en suspension. suspension هما قلنا داك لي زيليمون فان يعني دوك الصغار مالسين كيبقاو يتعلقوا لنا غير في الماء بحال الرمله والطين كيبقاو نلقاوهم غير في الماء الفوق مفهوم اذا هذا هو كونكلوزيون جو باس petit 2 les éléments transportés témoignent des conditions de leur transport يعني نشوفوا دوك لي زيليمون اللي طرا ليهم ترونسبور مثلا كيتسموا بلي لو كوارتز يعني دوك الصخور المرو كيتسموا بالمرو يعني الرمل هادوك انواع ديال الصخور اللي تيكونوا في الرمل غنشوفوهم في الرمله كيتسموا بالمارو كوارتز est un minéral parmi les constituants du sable selon leur aspect on distingue عندنا انواع ديال هاد الكوارتز عندنا النوع الاول اللي كيتسمى ب سابل فلوفياتيل يعني رمل نهري كنلقاو في النهر ثم عندنا سابل دو بلاج لا بلاج يعني راه باين الشاطئ ثم عندنا سابل ايوليان يعني رمل ريحي كاين ثلاثه انواع ديال الرمل كنلقاو رمل نهري رمل شاطئي ثم رمل ريحي يعني كنلقاوهم بواسطه الرياح واللي كنلقاو في الصحراء هاد الانواع ديال هاد الرمل اللي كيتسموا بالكوارتز كيكون عندهم اختلافات في الشكل يعني ماشي بحال اذا باش نشوفوا اختلافات غادي نشوفهم دابا في هاد لاباج هادي اذا غنشوفوا تيوب دو سابل يعني انواع ديال الرمل اذا لاحظ معايا عندنا سابل فليفياتيل اللي هو قلنا رمل نهري يعني كنلقاو في الواد مثلا الى غير ذلك هو كيكون نون اوزي يعني حبات غير محزه ماذا يعني بغير محزه محزه يعني اوزي يعني ليس لها شكل هندسي كتعرفوا الاشكال الهندسيه الشكل الهندسي تيكون دائري مربع مثلث مستطيل الى غير ذلك اشكال هندسيه قريتوها في الرياضيات هذا الرمل اللي هو ديال النهر تيكون غير محزه حبات غير محزه يعني نون اوزي كنرمزوا ليه بان اي كناخذوا دوك الكلمات الاولين اون اي ان نون اوزي يعني غير محزه يعني الشكل ديالها داير وضع عشوائي ثم بالنسبه للصابل دو بلاج كيتسموا ايموسي لويزون يعني حبات مدملكه براقه يعني كتكون كتبري يعني الصخور الرمله ديك اللي كتكون في البحر الا زيناها ودرنا كبرناها بميكروسكوب غنشوفوها كتبان لنا كتبري كتكون براقه فرقوا بين الاشكال ثم بالنسبه للصابل ايوليان يعني ديال الصحراء اللي تكون رمل ريحي بواسطه الريح كتسمى غوند مات يعني حبات مستديره غير لامعه كتكون مستديره يعني راه عندها الشكل الهندسي ولكن الفرق ديالها مع ديال لابلاج مع ديال البحر كتكون غير لامعه هذه كتكون ما كتلمعش الاخرى كتكون براقه كتكون كتلمع مفهوم نفرقوا بيناتهم الاشكال ديال الهندسيه ديالهم هما هادو قلنا وحده كتكون نو اوزي ثانيه ايموسي لويسون ثم غوند مات ار ام ال اون اي اذا هادو غادي نستفهم في هذا الطابلو سويفون اللي كاين دابا اذا غنشوفوا في هذا الجدول هذا الاخر هذا هو اخر فقره اذا عندنا بروبريتي اللي هما الخاصيات الكاتيجوري صنف ثم كونديسيون دو لور ترونسبور ظروف نقلها ثم لو ميليو يعني الوسط فين كتكون بالنسبه للنو اوزي نو اوزي عقلتوا عليها شنو هي قلنا نو اوزي هما ديك حبات غير محزتين يعني الصنف ديالها كنلقاوها في الصابل فلوفياتيل يعني ماذا يعني رمل نهري اذا ظروف نقلها قلنا بواسطه مجاري المياه باغ لو دو فلوف يعني كنلقاوها في الفلوف يعني في المياه في مجاري المياه مثلا الوادي الى غير ذلك ثم عندنا او ال يعني ام سي لويزون يعني هذيك او ايش كنعنوا بها عاوتاني يعني حبات مدملكه براقه يعني ديك اللي كتلمع هذيك معروفه كنلقاوها في رمل شاطئي في لابلاج كونديسيون دو لور ترونسبور باغ لو دو مير يعني بواسطه ماء البحر وكنلقاو في الوسط ديالها في لابلاج
ثم الأخيرة اللي هي صابل إيوليان اللي هما غوند مات. غوند مات اللي هي حبات مستديرة غير لامعة، كنلقاوها مستديرة دائرية ولكن غير لامعة ما كتلمعش، كنلقاوها قلنا كتنقل بواسطة صابل إيوليان، تنقل بواسطة الرياح يعني باغ لو فون، الرياح هو اللي كينقلها. يعني فين كنلقاوها في لو ديزير. لو ديزير هو الصحاري، كنلقاوها في الصحاري بزاف، مثلا عندنا هنا موجودين في بوجدور، مفهوم؟ اذا هذا هو الدرس. اذا عرفنا بعد ما عرفنا الحصه الفايته كيفيه عامل الحث اللي هو ليغوزيون بواسطه ليغوزيون ميكانيك اي شيميك. دابا شنا لو ترونسبور. لو ترونسبور قلنا باغ لو اي باغ لو فون، شنا كيفاش كيطرى لهم بواسطه المياه ديال لو غولييف ولو فون. ثم شنا الانواع ديال هذا الرمل اللي كنقل لنا هذا لو فون، قلنا عندنا ثلاثه كنقل لنا لو فون لحتى الماء. كاين صابل فلوفياتيل اللي هما خاصيه ديالها نون اوزي، صابل دو بلاج ايموسيلويزون، صابل ايوليان غوند مات. وحده كنلقاوها في مجاري المياه، وحده في البحر، والاخرى كنلقاوها في الصحاري. اذا هذا هو الدرس. اذا عرفنا دابا ليغوزيون، ابخي شنا لو ترونسبور. في الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا الترسب، لا دياجينيز. بعد ما شنا هادو غادي نشوفوا كيف يتم ديالهم ديال الترسب. اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.